السلام عليكم اخوتي، كما كتشوفوا معنا جبنا لكم هذا الفيديو جديد اخوتي. على بغينا نعرضوا عليكم واحد المنتوجات ديالنا اخوتي. المنتوج هذا كما كتعرفوا الشمال فيها البرودة بزاف هاد الاعوام هذه، وجبنا لكم هذا المنتوج اخوتي اللي مضاد للبروده. برودة اخوتي ما تحسوش بها، خصوصا النساء. جبنا حتى النساء، فكرنا فيهم، فكرنا في الرجال. معنا الثوب هذا، الجلابه، الثوب الابيض. كاين الثوب الابيض اخوتي، الجلابه مع الدم شنو راه مع خويا. هي الطربوش ديال اخوتي. مع الحرير. عندكم هاد القندوره كتمشي في السبنيه ديالها، وبلا ما نقول لكم ما كتدخلش الماء الجديد عندنا هنايا. كاين اخوتي هذه المخدة، هذه المخدة هي مصنوعة من هذا الثوب هذا ديال الجلابه. الثوب الحرير. كاين هاد الجلابه هذه الرجال، هذه تقدر تمشي بها تصلي في الشتاء. عندكم في الشتاء تمشي تصلي بها، هذه تمشي يصلوا بها النساء. كتجيب هاد الكرزات الصفر كما كتشوفوا، كاينه القط ديالها يا خوتي. كتمشي هاد الطاقية هذه كتحاول تمشي بها مع هاد الجلابه هذه. المهم اخوتي كما كتشوفوا حنا غنوريكم في الواد كما تشوفوا معنا جينا لواحد الشلال اللي غنوريكم على المنتوج ديالنا كيفاش عامل. واخا البرودة معنا اخوتي، واخا البرودة والقصوات جينا نوريكم. لا لا لا، هذا مضاد للبروده، هذا مضاد للبروده. الثوب هذا كيصلي فيه في الشتاء، في الثلج، في الرعاد. ابي موا وبقاو معنا اخوتي. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا الواد، غنعاودو نجربوها في الواد ان شاء الله. المهم اخوتي هذا الواد هذا اللي فيه فوندو، فوندو ولكن دابا غنديرو شوفوا اخوتي المنتوجات، شوفوا المنتوج كيفاش غيمشي جديد. لا معنا واحد الدقيقة انا نتنفس هذا الواد هذا. على ما تغلبوا على المعاناة هذا الواد هذا، مع كتعرفوا البرودة ان شاء الله غتشوفوا معنا البرودة. لاتي لاتي لا لا ما صاحبي، لا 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 معنا بقاو معنا. المنتوج هادشي هذا داك الماء. المهم هذا، المهم اخوتي كما كتشوفوا حنا ريحتو دابا، ريحتو دابا على فيديو. شوفوا معنا، بقاو معنا. لا لا تنسي علاش اخوتي زايد. انا كنت معكم. واش جديد؟ هذا ما قلت جديد. ها السبيه ديالو الله. هانتوما كتشوفوا معنا كيما كتشوفوا معنا ابي موا. الله يجزاك خاصو بينا. كيفكم اخوتي انتم كما كتشوفوا وزناكم في الواد، طلعنا شوف المنتوج اخوتي. هانتوما اخوتي احسن منتوج عندنا في المغرب. ولا ما نقول لكم واش هذا الثوب الحرير ولا ماشي الحرير؟ بالسبنيه ديالو. لا ما نقول لكم كما كتشوفوا هاي هاي وخاوت في الواد غتشادفه. قلب لهم اخويا، قلب لهم القفه، قلب لهم. هاي ها خوت، ها القفه ماشي مفزك. ما قلب قلب. هانتوما واش هانتوما. عاود عاود.